الناس وثقت فينا، وبإذن الله نكون عند حسن ظن الناس في قادم الأيام. يا أبو بدر، ما قدمته بالأمس تجنيه اليوم عبر هذا الحضور. حنكة وحكمة وتدبير وطموح وحساب، وراية بيضة مثل شمس ربي ناصعة، صعب تنسى الدائرة وأهلها أيام وأصعاب، وقفتك في مجلس الشعب كانت نافعة، انت صوت الشعب وامال وحلم الشباب، وانت يا ابو بدر جلاب مجد وصانعه. صح لسانك، صح بدنك. هذه المنو؟ خالد شخير. يبارك للشعب الكويتي بهذا الشهر الكريم، وإحنا في الكويت جبلنا في هذا الشهر الكريم أن يكون هناك تجمعات وغبقات للمباركة والتهنئة بالشهر الفضيل. صادف في هذا الشهر الفضيل أن تكون انتخابات، ودائما الشهر الفضيل الشهر المبارك بإذن الله يعني متفائلين أن طالما الانتخابات صارت في رمضان بإذن الله تكون نتائج الانتخابات مفرحة للشعب الكويتي وتكون على قدر المسؤولية. يا دكتور، ندعو الله جل شانه أن يكتب لك الخير والتوفيق إن شاء الله، واللي يفزع للناس ويخدم الناس تفزع له. الدكتور خالد شخير يعني أنا أعرفه من 30 سنة وأكثر بعد، وزميل دراسة ورجل يعني حركي ورجل اجتماعي ومحب للناس وفزاع، فما هي غريبة أن الناس تجي توفي معاه الليلة إن شاء الله. بالنسبة للحضور هو انعكاس لمكان يعني يقدمه خالد الفترة اللي طافت، والناس شهود الله في أرضه. هذا الحضور، هذا الإقبال على غبغة الدكتور خالد هو مؤشر على الشعبية وعلى الامتداد الاجتماعي اللي يحظى به الدكتور خالد. وبالنسبة لأبو بدر نقول إن شاء الله موفق. محبة الناس وجمعة الناس وكل من تعنى وجانا اليوم في هذه الغبقة يبارك لنا الشهر هذا، يعني يحملنا مسؤولية أكبر أن الناس وثقت فينا، وبإذن الله نكون عند حسن ظن الناس في قادم الأيام في مواقفنا داخل قاعة عبد الله السالم وفي حاجات الناس. كلمة الدكتور خالد. الله يوفقه وفعلا إن شاء الله الكرسي، ويستاهل والله. دكتور خالد يستاهل، ورجل معروف في الطيب، ورجل وقفاته طيبة مع أهل المنطقة. اليوم جينا نبارك لأخونا الدكتور خالد شخير في هذه الغبقة الرمضانية، مستهل رمضان، ونسأل الله له التوفيق والتيسير. وكما تعلم الآن وقت انتخابات، وقت تزاور ما بين المرشحين وما بين الناخبين في هذه الدائرة، وأنا في هذه المناسبة أدعو الناخبين إلى أهمية الحضور ليوم 4/4 لاختيار ممثلين الشعب. نسأل الله رب العرش العظيم أول حاجة أن يوفقه ويدله على الخير إن شاء الله والصواب. والدكتور خالد من بيت شخير رحمة الله عليه، أبوه وأخوانه ممتدة محبتهم من أبناء القبيلة بشكل عام وقبائل الأخرى. الرجل الله يرحمه كان يحذو في محبة بني عمه ومحبة جيرانه، وعياله من فضل الله عز وجل الآن يمشون على نهجه.